السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما كتشوفوا عندي هذا الموديل كيجي على طول جلابه كما شفتوا في الصوره. انا عندي هنا درت 8 ديال الغريزات ومشيت ورجعت ومشيت ورجعت، يعني تولوا عندي 4 الغريزات في الثوب. عاد غادا نبدا الزواقه. ها نتوما معايا ومرحبا بكم، مرحبا بالبنات الجداد، واللي ما مشاركش في القناة يدخل يشارك ويبارطاجي مع الحباب والناس اللي مهتمين بالصنعه. نتمنى فيديو اليوم يعجبكم ونبداو على بركة الله. عندنا كما قلنا 8 ديال الغريزات. غنقز دابا، انا ضربت في الثوب هنا، غنقز هاد الغريزة وغنضرب في الثانية، نخدم الثانية وغنمشي نخدم عادي، نخدم الغريزات الباقي ليا كلهم نخدمهم عادي. الحرير مبروم على 3 ديال الشعرات، البران نمره 5. كنرجع عاود نخدم الغريزات عادي. هاد الخدمة كتجي على شكل، انا درتها مايلة يعني على شكل فقاصه، يعني كتجي زوينة في الشكل ديالها، حتى الالوان دخلوهم كيجيو زوينين. فعندي هاد الغريزة اللي نقزت، يعني منقزه غرزه، عندي هنايا هاد الخويط غندير فيه 2 ديال الغريزات، وحده نجرها لهاد الاتجاه، وحده نجرها لهاد الاتجاه لعندي، ونضرب في الثوب ونضرب في وسط هاد الغريزة ونعاود نقز غريزة. ونخدم دابا هاد الغريزات عادي، حيت دابا انا غادا بالخدمة مايلة. المبتدئات حتى شي حاجة ما صعيبة، يعني تمشيو دقه دقه كلشي غتفهموه. ونحاولوا نهزو اللي نخدمو الغريزة، نهزو الخيط كله باش تجينا في الزواقه. اي خدمة ماشي غير هادي، باش تجينا في الزواقه ملي نبغيو نطرزوها كتجينا ما تلقاوش صعوبة معاها. هاد الخويط غنخدم فيه 2 ديال الغريزات هكا، وكنرجع كنقص هاد الغريزة الاولى، كنضرب وسط هادي، كنقص عاود الغريزة الثانية، يعني غتكون عندنا غنمشيو بالخدمة مايلة ومشبكه. في العود ما كنديرو كوزه مشبكه، عندنا هاد الطريقة حتى هي كتجي موديل ديالها غزال، كتجي على طول جلابه، تجي على نص السوق اللي بغيتو. وفي البريمه البنات ما تبرموش الحرير بزاف، حيت لا برمتو الحرير بزاف فكتجي الخدمة علاش ما ولفتو. خليو الحرير شوية مرخوف باش تجيكم ديك الخدمة بريو وتجيكم الخدمة كطلع زوينة. اما لا قصحتو البريم يعني تبرم حتى قصاح ما كتجيش الخدمة ديالو بريو، كيمشي لهداك البريو ديال الحرير. كنضرب عاود في الثوب، كناخذ غريزة هنا، كندير نقص غرزه وغنقص الغرزه الثانية، كنبقى غادا هكا حتى كنوصل للراس وانا كنشبك. ما صعيباش البنات. وكنرجع لهاد الخويط كنعمر فيه جوج ديال الغريزات ضروري باش تجيني الخدمة ديالي مشبكه. غنقص دابا هاد الغريزة ونضرب في هادي، وغنقص عاود هادي ونضرب في الثانية، عاوتاني نقص غريزة. يعني غادي وانا مايلة حتى كنوصل للراس، حتى كتبقى لي الغريزة الاخرى. نبدل الحرير ونتلاقى. بعد ما بدلت الخيط البنات ورجعت معاكم، كنقز هاد الغريزة نضرب في الثانية، يعني راه باينة. ماشي هكا بقات لي هاد الغريزة الاخرى، نقز هادي نضرب في الاخرى ونضرب في الثوب. يعني عندي هاد السطر كله غنعمر الغريزات، عندي 4 الغريزات غيعمروا بحال هكا كما كتشوف في الصورة. دابا انا راجعه خدمت الغريزة الاولى عادية، وغنقص هاد الغريزة. نقص الثانية، الثالثة. ملي غنرجع غادي نوريكم. ما غاديش يبقى عندي تشباك ملي نرجع. في الاول ديال الخدمة بلاتي هانتوما معايا. دابا نخدم الغريزة الاولى والثانية عاديين، يعني مبقاش عندي تشباك من هنا. غادا نبدا نبقى نشبك حتى نوصل للاخر باش تمشي عندي هاد الخدمة مايلة. يعني نقص هاد الغريزة، الثانية والثالثة. باش ما يجينيش الفيديو طويل غادا نخدم حتى نوصل للاخر ديال هاد الشبيك ونرجع معاكم نوريكم. هانتوما غنخدم دابا هادي الاولى الثانية، يعني كنبداو جايين داكشي بشوية بشوية. كنخدموا الغرزه الاولى وكنقزو ونخدموا جوج غرزات، دابا 3 4، وغنقز الاولى. غنمشي لهاد الطريقة حتى نحل، نمشي بحال هكا. غنقز هاد الغريزة نضرب الوسط، وكنقز الغريزة الثانية حتى لاخر غرزه. هنا البنات بقات لي اخر غريزة. يعني غنضرب في وسط هادي ونقص هاد الغريزة ونخدم الغرزه الاخيرة. هاد الخيط عندي قصير غادي نحيدو. مع الثوب، في كلشي الثوب عندي في الباج، يعني مخده ثوب باج والثوب هكا باش غتبان. شفتوها هي هذه اخر غريزه، يعني كتجيني الخدمة على هاد الطريقة. هنا البنات بعد ما خدمت اخر غريزة غادي نعاود نجي للراس هنا، يعني ضربت في الثوب غنقز هاد الغريزة بحال هكا، يعني غنبدا هاد الخدمة. علاش قلت لكم بحال الفقاصه، يعني غنمشيو بهاد الطريقة بحال الخدمة الاخرى اللي خدمنا الاولى. وهادو كنخدموهم كلهم عاديين، ما كيكون حتى شي تغيير، كلهم عاديين. ونعمر هنا بجوج ديال الغريزات بحال كما بدينا في الاول. غنمشي على هاد الطريقة حتى نبغيو نطرزوهم ونتلاقاو. هنا البنات بعد ما خدمت الشبيكه ديالي كيفاش كتجي، تبت الحرير ديالي في الظهر ديال الثوب. فانا غندير هاد جوج ديال الالوان كما كتشوفوا في الصورة. عندي هاد جوج الالوان باش غادا نزوق. انا تبت الحرير في الظهر، وخرجت في الغريزة الثانية او العوينة الثانية. كاينه العين الاولى، انا خرجت في الثانية. غنمشي هكا مايلة، يعني غنتبع هاد الغريزة كما كتشوفوا هكا، يعني غنغلفها مايلة هكا. شفتوا؟ غنجي لهاد الغريزة ونخرج في هادي. شفتوا البنات كنمشي بهاد الطريقة، يعني سهلة ما صعيباش. كنغلفوا دائما هاد الغريزة اللي تابعينها هنا جوج ديال الغريزات، وهنا غنمشي البرا هنا وغنطلع الفوق نيشان هكا. وغنبدا بحال هكا نخرج في هاد الغريزة. اللون كيبقى لكم على حساب اللي بغيتو، اللون اللي عجبكم كتزوقوا به. كنخشي البرا هنا وكنخرجها الفوق. بقى ليا هاد السطر الاخير اللي غيتغلف. غنمشي عاوتاني بحال في الاول، الغريزة اللي تابعه هذه اللي فيها الخيط اللي فيها الحرير بحال هكا كنمشي. سمحوا لي خطأت، ومن الخطأ كنستافدوا. نرجع الغريزة اللي كان عليا هي اللي نخشي فيها البرا. كنت خاصني نضرب هنا، ضربت في هادي. خرجت في الغريزة الاخيرة الفوق، وكنخرج هنا الاخيرة. بحال هكا كيجي التغليف ديالها، كتجي بحال الفقاصه، كيجي الشكل ديالها زويون. البنات بعد ما غلفت كل شيء شفتوا كيفاش جا، فانا درتو بالالوان، دا خدمت معكم غير التغليف. هاد الضريس ما درتوش معكم. الى عجبكم خليو ليا في التعاليق ونديرو معكم، ونتمنى فيديو اليوم يعجبكم. كيجي على طول الجلابه على نص الطوق. نتمنى فيديو اليوم يعجبكم، والى عجبكم بارطاجيو مع الحباب والاصدقاء، وبسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.